les amis, j'espère que vous allez bien. Comme les délices de Sabi. Bon, comme je vous la fois passée, on a le gâteau à l'orange meringué. On a la meringue. Comme on va profiter, Inch'Allah, بالتشينا يعني les fruits تاع la saison, التشينا, القارص. Voilà. Alors اليوم جبت لكم un gâteau à l'orange vous pouvez dire caramélisé. وسهل بزاف باش نحضروه. ونبداو بسم الله. نسحقوا une orange حبتين كبيرة تقطعوها ولا تقسموها en rondelles. في مقلة de préférence نديرو لو سيرو نص كاس سكر كاس ماء. نص كاس سكر باسكو هاد لو سيرو نسحقوه على فان. حبينا تاني التشينا ديالنا تتكراميليزا شويه. زدنا كاس ما ناقص واحد الان دوا هكداك شي معمر للفم. فوالا نزيدو نستفو التشينا ديالنا ونديروها بتي فو. كاين بزاف دي روسيت تاع هكذا تاع لورانج تاع سيترون. ان شاء الله نديروهم انصومبل دي ديسير اوسي ان شاء الله يا ربي. كيما راكم تشوفوا فيهم هنايا حطيت المقله فوق الفرن. كيما قلت لكم فرنو ما تشعلوش الفرن مليح بتي فو. نخلوه ونوجدو لو غاتو ديالنا. واش نسحقو لي زانغريديون. نسحقو 3 حبات بيض نديرهم داخل غيسيبيون 3. انا راح لي برك المقطع تاع السكر. انا بغيتي كنت نكاميري فينا والله ما كنت نكاميري. لو بتي هو اللي فاق لي قال لي ما راكيش تكاميري. والله ما انتبهت. سمحولي. هنايا زدنا واحد درت مغرف كبيرة ونص تاع الزست تاع التشينا. دي فاصون تلقاو هذه تتبيرة حطيتها درتها لكم اون فيديو حطيتها لكم في القناة. تلقاوها تما كيفاش نخدموه ونجمدوه. نجمدو نوتخ زست تاع لورانج. كما شفتوا هنا قلت لكم درنا مغرف كبيرة ونص تاع التشينا زست تاع التشينا. وزدت نص كاس تاع الزيت. هاد البسكويت يجي بزاف هايل بزاف خفيف. نزيدو هنا تاني نحصرو تشينا. نديرو كاس كيما راكم تشوفوا فيه نص واحد 3 كار. نكملو نعمروه بالحليب. هكذا نخلطوه بيان. لو فوي برك لو فوي مانيوال اللي ما داش لو فوي هذا تخلطوه بالفرشيطه. ليسونسيال كو تحركوا بيان. هذا ما كان حتى وين يتكلخصا والمقادير لي زانغريديون كامل هذوك. فوالا المقادير. فوالا ما غلطتش ما سوي با ترومبي. يتخلطوا كامل. فوالا
وهنا نسحقو كاس ونص تاع الفارين، ماشي اونص نو، زوج كيسان غير ربع. دوك تشوفوا باسكو من بعد نخلوه يريح، ما نفروهش ديراكتومون في لو مول، نخلوه يريح واحد 5 مينوت. خليته انا 5 دقائق، 5 دقائق يزيد يتقل شويه. نزيد هذيك لا فارين قلتلكم لا فارين هذيك هي كي تخلو هكذا يريح يزيد يتقال. لا فارين هذيك تزيد تقلو، يعني هذاك هو زوج كيسان غير ربع. شوفوا هاو لو دوزيام ما عمرتوش فيه غير نص بشويه. فوالا هنايا راح تعاود المقطع. هنايا نزيدو تاني نديرو مع الاخر زوج باكيت تاع لا لوفور شيميك. نغربلوهم بيان سور كيما على بالكم. لا لوفور شيميك تاع دوك راهي شتو كيفاش تجي محببه. لازم نجوزوها في لاباسوار، لازم نشوفو كيفاش تجي. خلطو كلش على فوا. كيفاش ولا موسو جا سوا. نخلوه كيما قلت لكم واحد 5 دقائق لو طون نوجدو لو مول. نديرو شويه زيت مع بون اللي عندها لو بابي هذا كويسون دو بريفيرونس. سبقي ديري قبل شويه زيت في المول ديالك باش يلصق لو بابي. من بعد دهني هكذا بشويه زيت والفارينه هذه على بالنا كامل بها. اللي ما عندهاش لو بابي تكتر دير الزيت والفارينه ان شاء الله مي دو بريفيرونس. يعني جو فو كونساي ديروا لو بابي والله على جال باش كي تقلبو التشينه هذيك تو باش يقعد لو ديكور لا ديكو هذيك تقعد بيان. لو شارم تاعها كامل سي دو لي فاصون. من بعد تشوفوها مع الاخر. هنا من بعد ما كما راكم تشوفوا لو سيرو هذاك شرب ان فيت شينا شربت شويه من لو سيرو. زاد تاني منفلوق واحد الريحه الله يبارك. واو
هكذا نورمالمون بروفيت شاك سيزون، يعني لي فروي لي يكونوا هكذا في كومون ديراج، لي فروي لي يكونوا في يعني في لي سيزون ديالهم اون بروفيت، نديرو بهم لي جو لي غاتو لي ديسير، يعني نبروفيتيو لو ماكسيموم. وحاجه اللي نستفادو منها تاع نخبيو منها ايتو فريكو راهي باينه. هنا كيما راكم تشوفوا لو سيرو مازالو شويه ليكيد، استعاود حطيته فوق الفرن ويزيد تاني يعقب لازم يجي تكراميليزا، يولي هكداك شو محروقيتو ابين برك يولي جون، باسكو التشين هذيك نطلقت عليه شويه شو راه جون كلاع، يزيد يتقلب برك شويه. هنايا نستفو في التشينه ديالنا كما درناها في المقلايط ومع لو سيرو، على جال باش تمدلنا لوغو باش تجينا طريه وتجي شغل كراميليزي دو توت لي فاصون كي طيبيتو تشوفوها. ولا تالمو بنين درتو مع العشيه، ولا غير راح طار هكداك يعني بصحتهم، مي لي تري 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 بون والله غير بزاف بنين. سورتو لو كو تاعتي درنا يعني هاد لو غاتو اورانج 100% بالجو بالزاست بالحبات بكلش. شوفوا هنايا لو ميلونج هذاك، شوفوا كيفاش زاد تعاود تتقل شويه، جا موسو هايل. هذا هو القوام ديالو، هكذا لازم يجيكم بور لو ريوسير، يجيكم بزاف خفيف. نفرغوه داخل لو مول بيان سور. كما ما نقولكم كي نديرو حاجه هكذا تاع لو فور ايتو، لازم نتوما راكم في قبل ما تبداو لا بريباراسيون لازم تشعلوا لو فور ديالكم يسخن افو موين متوسط. فوالا هنا هاوليك سي بون، هادي لا تيكستور القوام رانا حابينو هاوليك بيان. نخلوه بجيه نديرو نوتر غاتو او فوق. فوالا هنا بعد ما طاب ديموليناه، شفتو كيفاش جا لو مول قاد هكداك نقي، ملصقش كامل باسكو سبقت ديجا لو البابي وسبقت له الزيت، يتنحى فاسيلمون. هنا نحو لو بابي كليسون هذاك تاني يتنحى فاسيلمون. شوفوا يجي شباب يجي بنين. هذا داك لو سيرو نفرغوهولو من الفوق. سمحولي. لا غير تجربوه بزاف هايل. نجوزو بالبانسو ولا بلا كويير peu importe l'essentiel que تمشيو هذاك لو سيرو. ميم الداخل كي قسمتو يبان شغل مشرب، يجيكم شغل شويه لو غاتو تاع هدايا يبان شويه يجي مشمخ ميجيش ناشف، ولا غير هايل
بالبزاف بالبزاف. انا موالفه نديرو بالتفاح، كنا ان شاء الله ندير لكم بالتفاح. بيبتشينا تاني مدانكو هايل، تاني بسيترون، سيتو اون فوا تاني بسيترون تاني لي بون. كل مره ان شاء الله ندير لكم هكذا نوع من انواع تاع لي غاتو هكذا بلي فروي. فوالا هذا هو نوتخ غاتو على لورانج، يعني 100%. بون هنايا حنقسم لكم المورسو باش تشوفوه، ميم تشوف يبان بلي مشرب بيان من الداخل، ميجيكمش ناشف. يتقسم فاسيلمون. ان شاء الله تجربوه vous allez le réussir. راكم شفتوه ما يسحقش يعني بزاف لي زانغريديون، ولا يجيكم واعر غير بالفرشيطه ولا بالفوي، ولا تحركوا تخلطوا لي زانغريديون وترموه او فوغ، ولا ديروه او فوغ ما نرموش نعمة ربي. فوالا هاوليك شفتوه كيفاش جا هايل صفر يهبل بزاف بنين. هاوليك قسمت لكم المورسو باش تشوفوا. ممكن يجيكم الضيف ولا تحطوه له هاوليك بريزونطابل، يحمرلكم وجهكم. فوالا هذه هي نوتخ غوسيت ميزامي، ما نطولش عليكم بزاف بزاف. تهلاو في رواحتكم، الى لا بروشين فيديو ان شاء الله اذا عشنا وكنا ملحيين.